فقت عيني لقاتك بجنبي كل يوم، عمري نسمح فاك واخا انت مجنون. اجي وشكيلي تالي عندي، لا غلطت I'm sorry right yeah. يسرى الهاشمي، عندي 22 عام، من كازا، وكنقرا في 5 اني، عندي الماستر هذا العام في اللوجيستيك وكنغني. انا بديت كنغني ملي كان عندي 5 اي ديك الساعه كان صوتي خايب، كان فريمون صوتي خايب، ولكن بقيت كنغني. كنت كنشارك في المسابقات ديال لي زيكول، كنشارك في لي كورال، كنت كنجود القران اوسي. دونك سكي افي كو بقيت كنخدم على ما فوا الحمد لله. فامي اي حبيبي اللي كاتب عليه اغنيه. سيلينا غوميز اي ام بيك فان، زعما نشوفها دابا. ولكن او ماروك فرانشمون عندي كاينين دي زارتيست مي سي دي زامي انو اللي كنعرفهم، اي دونك كيعجبني نسمع الاغاني ديالهم حيت عندهم ما يتقال، عندهم لو طالون. كاين البنج باغ اكزومبل، كاينه منال كيعجبوني الاغاني ديالها، كاينه سايكو كوين كي مون امي كنسلم عليها من هنا. اي فوالا. نورمالمون جو شونت با العرب، انا ما كنغنيش العربيه، كنغني لونجلي، كنغني الفرنسي، تو سكي اديل بيونسي. اي من بغيت ندخل هذا المجال بديت كنكتب بالعربيه بالفرنسي، بعد مرات لونجلي، دونك كنحاول نخلط في الستيل ديال لا بوب. انا جو سوي اون غراند فان دو تو لي زارتيست اللي كاينين عندنا هنايا او ماروك، باسكو عندهم ما يتقال، عندنا بزاف ديال لو طالون او ماروك. خاصنا غير شويه ديال الدعم، حيت كاين اللي عنده لي مويان، كاين اللي ما عندوش، وخاصنا السند ديال الجمهور المغربي. نسالي قرايتي ونشد الدبلوم ديالي، وان شاء الله لا نجحت في هذا المجال ديال الغناء نكمل فيه، علاش لا. او بيغ راه نكمل في اللوجيستيك. نكمل في داكشي اللي كنقرا فيه دابا. Je fais partie d'une association. C'est une association familiale. Maman est la présidente ou Anna est la secrétaire. Ou ça fait 4 ans que l'association كاينه في المغرب. كنحاولوا اننا نحاربوا tout ce qui est قتل ديال les chiens errants, tout ce qui est maltraitance. On essaie de changer شويه التفكير، la mentalité ديال الناس. وي ان شاء الله غادي يجي في شهر 12، so stay tuned. شاركت في مسابقة وحدة اللي كاينة إيسي أو ماروك، سي مسابقة ستود لايف، وهي نقدر نقول كانت الحافز اللي خلاني أنني ندخل لهذا الميدان، حيت جيتي لا غانيونت en 2019. كنا درنا واحد لا غراند سين مع وي كازابلانكا، اي من عجبني داك الأجواء، عجبني الحال أنني نغني ديفون الناس. فوالا كانت واحد لادرينالين اللي فريمون جي ادوري، دونك بغيت نكمل في هذا الشيء. عنديش فريمون شي مثال. هذا السؤال ديجا تطرح ليا با مال دو فوا. جو ني جامي يو ديدول ابار نقدر نقول مون بير، حيت كنشوف مون بير كيفاش كيتقاتل على قبل ولادو، على قبل مستقبلنا. اي دونك حتى انا نبغي نقدر نكون كابابل من هنا لقدام انني نوفر داكشي لولادي، داكشي اللي وفر ليا الاب ديالي. اكثر شيء كنبغي بزاف د الحوايج. كنبغي الماكله. كنبغي نسافر، كنبغي الحيوانات،
كنبغي حبيبي، كنبغي نغني. والحاجه اللي كنكره الظلم. ملي كنشوف الظلم قدام عيني واخا يكون ما عندي حتى شي داخل ما يمكنش ليا ما ندخلش. كنكره العنف. Je déteste la violence, que ce soit envers les enfants, الأب، المرأة، الراجل، أي حاجة. et عندي ثالث حاجة اللي كنكرهها النفاق. واحد الأغنية جاية على قبل هاد المنافقين اللي ما كنحملش. في الأول العام كنت فلاشين وطرا هادشي ديال كورونا. طرا هادشي ديال كورونا وانا لقى راسي خاصني ولا بد نرجع للمغرب وما كانوش لي فول. ومشينا للفلبين. كانت رخيصه ديك الساعه الفول. مشينا من لاشين الفلبين وصلنا تماك لقيت راسي بلا حوايجي كاملين بقاو فلاشين ليومنا هذا. مشى ليا ماكياجي، مشى ليا كلشي. لقينا راسنا انا والخطيب ديالي لقينا راسنا اولي ما عندنا والو. والحمد لله بعدا راه تما كانوا شويه ديال البحوره وتا دوك البحوره كانوا فيهم لي ميدوز، كانوا فيهم الحوت، كان فيهم عندي واحد كيخاف مسكين. كيخاف لي ميدوز والتماسيح. وتما كاين داكشي كامل كاع داكشي اللي كيخاف منه كاين. بان واحد عام اللي انا دابا عندي لاشين يوتيوب دونك يلا كنطلع فيها بشويه امون ريتم حيت عندي قرايتي ان ميم طون. وان شاء الله من نسالي القرايه ديالي عاد نتفوكاليزا 100% sur ma chaîne YouTube ونبدا نبارطاجي بوكو بلوس دو كونتوني. تنصحهم هي انهم يثقوا في راسهم وما يديوهاش في الانتقادات باسكو سا نسيغ ريان. واخا في الاول يبانوا لك دي شيفر اللي ما كيشجعوش. لي شيفر سا ريست جوست ان نومبر. الا كان عندك لو طالون غادي تبقى غادي توصل. المهم لوبجيكتيف ديالك تحطو قدام عينيك وان شاء الله راك غتوصل ليه. ما عمرني ما ديتها في لاكتوال ولا كنقارن راسي بلي زوتر ارتيست باسكو شاكا عنده سا توش بيرسونيل. دونك حتى انا جيساي دابورتي ما توش ا موا. عندي واحد الاغاني اللي مسجلاهم ستيل 80 ما بقاش الناس اصلا كيسمعوا لهم دابا دونك غادي نلوحهم. بوتيت كو سا فا بلير بوتيت كو سا فا با بلير مي ان توكا انا مقتنعه بالخدمه ديالي. اي j'essaie de toucher partout la pop ان شاء الله peut-être le rap peut-être R&B. Franchement زعما je me mets pas de barrière. اللي جات في الطريق مرحبا. فرانشمون كاين حاجه وحده اللي كتجيني خاص ولا بد تكون في الفنان هي انه يكون عنده القلب، يكون سنتيمونطال. حيت ما حدك فنان ما حدك تو ان ارتيست سي كو تو دو كور. كاينين شي فنانه كيبغيو يديروا فيها قباح مي جو سي كو فون راهم ظريفين وتا هما عندهم قلب حنون حيت سي ان ارتيست. dire شكرا بزاف حيت كل نهار كيتزادوا الناس جداد اللي مازال ما كانوش كيعرفوني قبل كيعرفوني اترافير لي نوفو بروجي ديالي. شكرا للسند ديالكم، شكرا لي ميساج اللي كيوصلوني كل نهار، شكرا لي زونكوراجمون ديالكم حيت سا مونكوراج انني نزيد من هنا لقدام، انني نزيد نعطي في لي بروجي ونتسناو الجديد حيت باقي غنبقى ديما نجيب لكم الجديد وان شاء الله غيعجبكم. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say that time's supposed to heal ya, but I am done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how we felt before the world fell out of feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side.
for breaking your heart, but it don't matter clearly. Doesn't tear you apart anymore.